رح نرجع سوا على اسطنبول. معك حق، أمي ما لازم تعرف هلا. أنا ظابطة. بعد فترة منلاقي طريقة ومنخبرها. ياسمين صدقيني أنا ما بتحمل عيش بعيد عن ابني ولو دقيقة واحدة. سواج حياتنا رح تصير أحلى وكل مشاكلنا رح تنحل، ما هيك؟ إن شاء الله. بدي إياك تكون على طول معنا وتكون قريب مني ومن ابنك، ونتخلص من الأسرار والتخباية. أعطيني شوية وقت وبوعدك إنه كل أمانينا رح تتحقق واحدة ورا الثانية. شكرا أمي. يلا اشربوه قبل ما يبرد، هلا عملته.